إلي تقريبا يومين ما نمت، واليوم ما لحقت جهز ولا فيديو، ولكن ما حبيت نام قبل ما انزل هذا الفيديو واحكي فيه هالفكرتين. انه الانضباط اهم من الاحترافية الشغل بحد ذاته. يعني مثلا انا رح نزل هذا الفيديو اليوم بسبب الانضباط، ما عندي المقدرة على الاستسلام، انه خلص انا وعدت نفسي اني اعمل هيك رح انضبط واعمل هيك، ما عندي المقدرة اني انا ما نفذ هذا الوعد. هذا اولا. ثانيا انه المال هدف الجميع، ولكن اللي بيقدر يتحمل هذا الضغط والتعب، وخصوصا نحن كسوريين طالعين من تحت الانقاض كلياتنا، اللي بيقدر يتحمل هذا الضغط ويكفي ويصبر هو اللي ممكن يوصل. اذا ما قدر يتحمل هذا الضغط القصة ما سهلة ابدا، ولا في شيء بيجي بالسهل، ولا في هيك عصا سحرية بتخلي الواحد يعمل اللي بده اياه وينجح. ف هاي فكرة الفيديو اليوم. مع انها الفكرة خطيرة يعني، بس انه ماشي الحال، حبيت نزل هذا وبس. صار لازم النوم، ليك جمرت عيوني. سلام.